والسي طارق. يا خويا. انت كي داير؟ والله الا بخير اخويا. ما شتيش اخر موقع في terrain مولاي عبد الله؟ لا اخويا، شو واقع اخويا؟ جزائري بال وسط terrain وكيفيلمي في راسو وكيصور في راسو وكيوري اللي في حاله. ترى اش غنقول لك، شوف شوف شوف، عذروه راه ال niveau طالع، ال niveau خلعو حتى النبوله ديالو ضراتو. هادشي اللي بان ليا. النبوله. شوف ال niveau طالع والله العظيم، جاو تخلعوا. نوريك الفيديو. العظيم ورينا اخو الفيديو ديال هاد خينا اللي بان لينا هنا في ال terrain. هاو ما عنديش اش نهضر، ما عنديش اش نهضر، راني رايح نقول تحتي، راني رايح نطلقها تحتي هنا، والله يبداو يشموا ريحه السياشه في الصطاد، فاهم؟ راني رايح ندير pipi، ما قدرتش، غاوتيني في سريزي. على خرجت، والله خرجت، هاي stress لا غالب. ça va خاوتي فيها باقي راه طاحت، طاحت ولا غير طاحت. هذا مالو كانيبال ولا مالو يقول لنا في ال terrain صاحب، ولكن شوف انا عذرته، niveau طالع اللهم بارك، غاديين اخويا برضات الوالدين وغادي المغرب اللهم بارك. صحيح. في ال niveau طالع، بلتي لينا غاش غنديروا معاك، غنمسحوا ونقولوا لك اسير اسير اخويا سير الله يسهل عليك. تماما. اش غنديروا معاهم؟ راه ما خلينا ما درنا معاهم، راه ناضوا عطاوهم اتاي كبرنا بهم الحليب والتمر. الله يهديهم والله العظيم الا من عندي، الله يهديهم الله يهديهم. دابا طارق انا نوضح لك الامور، حنا تعاملنا معاهم بالمقوله ديال الرسول عليه الصلاة والسلام اللي وصى على 7 جار. تعاملنا معاهم بالمعامله ديال الملوك، حيت حنا تربيه الملوك. فهمتيني؟ كبرنا بهم، ولكن هما للاسف الشديد ماشي كلشي، ولكن واحد النسبة ما كتفهمش هكا. كتكبر بها كتحس براسها راه شي حاجة. فهمتي؟ ما عارفينش بان المغرب والمغاربة راه كبر منهم بزاف، لا في التاريخ ولا في القوة ولا ولا ولا، ولكن حنا ما نعموش، كبرنا يعني الشان لبوجعران شي وحدين. شي وحدين يعني والله العظيم بالله. انا شوف انا والله تعذرتو، راه niveau بان لي ال niveau هادشي اللي طرا دابا. فهمتي؟ ال niveau طالع تبارك الله، بان لي ال couleur وبان لي مولف شو راه بانت لي. فهمتي؟ صافي هو يبول. هضرتو انا، خليوه يبول، خليوه يبول. واحد الجزائري راه كان دار واحد الفيديو قال لك الجزائر كلها فيها لون واحد القهوي، هو قال بواحد الكلمة حشمت انا نقولها. اش غنقول لك اخويا، من ناحية اللون ديالهم القهوي راه غيبقاو في الديور في الارض. جيو عندنا نعطيهم الصباغه، نديروا معاهم حتى المزيان، نعطيهم الصباغه اسيدي. عرفنا ما ندير، ما عرفناش شنو بغاو. ما عرفناش حنا راه والله العظيم بالله الا ناس متخلقين المغاربة والله العظيم بالله. انا مشيت على راسي والله العظيم بالله الا ناس متخلقين بزاف، وغادي الحمد لله غادي نبينوا وربي بالنية ديال الله سبحانه وتعالى، وربي معانا. وهما راه شوف راه هما راه ولكن نقول لك واحد الكلمة السي طارق، هادشي كامل كيرجعنا لداك الشيء اللي قال الحسن الثاني الله يرحمه. قال لك لا نريد للعالم ان يعترف لنا بمغربيه الصحراء، في الصحراء ومغربيه، ولكن نريد للعالم ان يعرف مع من حشرنا الله عز وجل. انت شوف جاو كبرنا بهم بالو في ال terrain. شوف يلا شو على كنس كيدير خويا. شوف لا تحصرش هاد الخطرة من البوله، هز صبعك هز صبعك هز صبعك، نحضروا لك الطواليت اللي عندك وكل شيء كاين، التجهيزات الحمد لله كاع درناها باش ما نلقاوش معاكم مشكل. ومع ذلك اش غنقولوا لك، الله يهديك. انا من عندي والله العظيم ملي شفت الفيديو والله اخويا رشيد للاسف لا يضرك قلبك اصاحبي، مواطن عربي شنو دار دابا؟ شوه، شوف شوه بلادو، شوه براسو، شوه ولكن الحمد لله العرب كلهم ولاو عارفين واش كيسواو، فهمتي؟ يعني الحمد لله هذا avantage. حنا كنشكروا الناس بعد المسؤولين اللي قاموا بهذا الشيء ديال هذا الشيء ديال ال terrain اللي صوبوه، التامينات والتجهيزات من السيد تبارك الله، من السيد القجاع، من الناس كلهم اللي كاينين المسؤولين زعما برافو عليهم، واقفين على برافو عليهم اخويا. هذا الشيء اللهم بارك تبارك الله. تماما. وهذا الجزائري اخويا اللي قام بهذا العمل هذا راه اخويا اش غنقولوا ليه حنا، الله يهديه. تماما. تحياتي الاخوان.